ترى راكان، الموبايل وقع بالماي، شوف ايش بيه. جيبه، بس حطه بالتمن يصحك الشمال. هاك. ترى هاي الشاحنة عاطلة، ما تشوفها ليش ما تشحن؟ صدق والله؟ جيبها، بس حطها بالتمن هي ترجع تشتغل كل شوية فيها كل اربع حبايات تصعد سوا. هاك. انتظر، بس هاي الدقمة مال joystick ما تدوس، ما تشوفها ايش بيها؟ جيبها، بس حطها بالتمن هي تصحك شو ما بيها، ترجع شغالة. وش؟ انتظر، بس هاي الحاسبة هذا ما تعرفها تنصلح زين؟ صدق والله؟ جيبها، بس حطها بالتمن هي تصحك كل شو ما بيها، بس تروح تشتغل، لا مصلح ولا. انتظر، بس سبب مريضة، قوم شوفنا دكتور زين ناخذها له. جيبها، هي بس حطها بالتمن قبل. حسون مسخن حال، ما تاخذني للطبيب. هسه ترجع كل شيء ما.